Coucou حبيباتي، على السلامة. Donc جيتكم هاد الخطرة المحمصه، محمصه un plat اللي كاين بزاف اللي يحبوه، محمصه rouge ب une sauce rouge bien sûr وبال poulet. Donc درنا هنايا راس توم كيما راكم تشوفوا، راس مليح bien sûr، زدنا معاه le poulet، قليناهم très très bien، donc حتى وين صح تكراميليزاو. Donc كيما رانا نشوفوا الثوم حتى كي يحمر bien، قطعنا حبيبه تاع فلفل خضر زدناها من فوقها، درنا لها les épices. En attendant كنا غلينا المحمصه تاعنا وقطرناها très très bien، خليناها تقطر. زدنا هنايا مع التقليه bien sûr كيما قلت لكم فلفل الكحل، قزبر مرحي، درنا شوية عكري وشوية قرفه، درنا معاهم عرف تاع زعيتره ودرنا وريقات تاع الرند كيما راكم تشوفوا déjà هكذا راهم يشهيو. ومن بعد حتى كي تقلاو très bien زدنا la tomate conserve وزدنا قطعنا لها تاني 3 حبات طوماطيش. Donc une fois نشوفوهم تقلاو bien في les épices هادوك، دبالت bien la tomate، هذيك la tomate conserve دخلت bien معاها، donc ولات une sauce. نزيدو عليهم ومن بعد الماء، donc دوك تشوفوا، donc نزيدو عليهم الماء ونخليوهم. Bon، قبل ما نزيدو الماء bien sûr لازم نشوفو باللي la tomate هذيك تقلات très très bien، donc c'est très important هذيك التقليه تاع الثوم مع la tomate وال poulet، هذاك واش يمد البنه la sauce ديالنا. وإلا درنا عليها الماء قبل ما تتقلى، على بالكم راهي ما تجيش une sauce، راهي تجي شغل مرقه برك. Donc ومن بعد une fois يتقلاو très très bien كيما راكم تشوفوا، هاد la recette ce qui est bien فيها c'est qu'elle est très très rapide à préparer وزاكيه بزاف بزاف. Donc يجيك ضرف rapidement توجديلو العشاء ولا الفطور، surtout surtout في هاد الايامات تاع البرد. Donc كيما راكم تشوفوا نزيدو كاس ماء كبير، كاس واحد يكفي parce que ما حينش نمرقو، ماذا بينا تكون une sauce برك. Donc une fois نزيدو هذاك الماء نزيدو نغطيو عليه، نخليوه حتى كي يتقلى très très bien كيما راكم تشوفوا. La sauce لازم تكون خاثره شوية، ما تكونش خفيفة بزاف، ما تكونش مايعه، parce que دوك تشوفوا كنديروا المحمصه تاعنا كي نزيدوها اللي دهناها bien sûr مور ما قطرت كيما راكم تشوفوا، دهنتها انا بزيت الزيتون ومن بعد بردت شوية bien sûr. Le temps de préparer هذيك la sauce رانا زدنا المحمصه تاعنا داخل la sauce، ما نمرقوهاش، نزيدو قيس la sauce برك، نخلطو bien مع هذيك la sauce. Donc نقلبوها une ou deux fois برك، ماشي حتى كي تتعجن ولا تذوب لنا هذيك المحمصه، ماذا بينا تقعد حبيبات، دوك تشوفوها à la fin bien sûr. Donc كيما راكم تشوفوا نخليوها الغليه الاولى، نزيدو نحركوها une fois aussi باش تجينا الغليه ال deuxième، parce que ce qui est important c'est que المحمصه تشرب البنه تاع la sauce très bien. Donc كيما راكم تشوفوا، j'espère عجبتكم هاد la recette، c'est une recette très très rapide à préparer، وبالصحه والراحة عليكم ان شاء الله و à très bientôt.